صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ اموركم على خير؟ نتمنى جميعا يا ربي تكونوا على خير وبخير. تحياتي لخوتي العرب في مكان وخوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، اخوتي العزاز. المهم اخوتي اللي دخل يدير ليا like، الله يجعل ربي يسهل عليكم، الله يجعل ربي يسر اموركم. هذا اخر فيديو ما في تفاعل اخوتي، والقناة كطيح ليا. الله يدير لكم الطريق في الضيق اخوتي العزاز. الا ما تحطوا لي اللايكات ديالكم باش الفيديو ديالي تطرح في اليوتيوب، الله يساعدكم على الخير. وانتم الله ييسر اموركم وامور المسلمين جميعا يا ربي، قولوا امين اخوتي العزاز. المهم اخوتي العزاز غادي نهضر على ام زهره وام نعيمه البدوية كما كتشوفوا في الصورة. واش غنقول لكم اخوتي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قال لك تلقى العدو لا تلقى المحرش. فهمت اخوتي العزاز؟ غنجاوب بعدا واحد القناة كتعاير نعيمه البدوية وكتقول ليها فيما كتبغي تقداي لامك كتقداي كتجيبي ليها غير خيزو. دايرة live كتقول ليها دير لايفات كتقول لها كتقداي ليها خيزو، كتقداي ليها زعما الدنجال والشيفرون وداك الشيء. لا امك كان خاصك تدي لها الكوطليك وتدي ليها الكفيته وتدي ليها زعما اللحم وتدي ليها. واش اختي انت اللي دايرة مشروع كتخدمي بيها وتبرعي عليها امك زهره بواحد 1000 درهم باش تشري الكوطليك. اما نعيمه البدوية كدير داكشي اللي كتقدر عليه، وكل واحد فينا كيدير داكشي اللي كيقدر عليه على الوالدين. راه واحد عدو وواحد ما عدوش. ولا كيسحب لكم بنادم خدام في اليوتيوب يسحب لكم عنده الاموال الطائلة، راه عنده قفة ديال البز كتجبد من وراه. خيزو راه لقات خيزو. الناس ديال العروبية راه كيتسوقها من السيمانة للسيمانه، من الاربع للاربع ولا السبت للسبت. تحمد الله وتكثر في الحمد، راه كدير ليها الكفتة وكدير لها داكشي اللي قسم الله، شوية ديال البنان وشوية ديال راه ما كاينين في الناس في العروبية ما كيعرفوش البنان حتى سميتو، كيعرفوه غير في السمية، ما كياكلوهش كاع. غير كان شي واحد مريض قاطع الماء والنعمة كيجيبوه ليهم للسبيطار تما تيعرفوا البنان. بنادم كيبقى هكا كيعاير ويبقى يهضر، ما كيلقى باش يطلع قانتو كيبقى يعاير على بنادم. هادشي حشومه عيب وعار. المهم انت هذا هو حقك. انا قلت لك انت خدامه بام زهره ونعيمه البدوية، كان عليك تبرعي على امك زهره بواحد 1000 درهم باش تشري الكوطليك. سيري ديري شي محتوى من غير هذا المحتوى هذا، بقيت تعايره في عباد الله. داك الفلوس اصلا اللي كتوكلي ولادك، ولا كنتي مجوجه ولا كتوكلي من المحرم، حيت كتضربي في الاعراض ديال عباد الله، راهم حرام بحال كتشفريهم. المهم بارك عليك ما غاديش نزيدك. المهم كما شفتوا اخوتي ام نعيمه البدوية مشات تقدات الوالدة هي وطاطا بهديه وخرجت عندها. كما كتشوفوا ام زهره في السلام اللي سلمات عليها بنتها، وهذا راه باينة ما باغياش، ولكن هي دارت اللي عليها، الباقي تيبقى لما. اما انا سمعتها مع الطرف الاخر كتقول لك ندير لهم التنازل، الى تنازلت فاتحة وتنازلت، ولا تنازلت فاتحة وتنازل عثمان، الى تنازلوا. هذه المراة اللي عندها 90 عام وقالت لهم انا كون كان شفت شي وحده اللي صوراتني في الجنازة كون راني ما عرفت شنو درت ليها وبهدلتها وهذا، وانا كيعايروني كيقولوا لي عندك 90 عام وعندك. قالت لبناتها علاش كتفضحوني وكتقولي عندي الارض ديالي وعندي وعندي وعندي. سبحان الله يا سبحان الله، بنادم عنده رزقه وباقي طامع في عباد الله يعطيوه اش ديري بيهم؟ تخلعيهم، كل واحد يعطيك من جهة وفلوسك وبلادك، وباقا حتى نتيا تتعايري بنتك اللي كتقولي لا تتسعاي شي ديري. ايوا دابا هي نعيمه البدوية ما عندها ما دير بهاد التنازل كاع. مريم خلاص شبعات حبس، شبعات تتقرعت، هما مساكن ضربوا 3 شهور. علاش غيطلبوك على التنازل اصلا؟ 3 شهور 4 شهور غير حيت غير ضربوا غادي يخرجوا، ما عندهم علاش يكبروه لك لا انت ولا بنتك ولا عثمان هذا اللي تيجي ما عرفت اش دايرة به. كون بغيتي تنازلي على وجه الله ما غاديش تراعي انا تا يجيو يرغبوني انا ويرغبوا فاتحة ويرغبوا فلتونه، وهذا ترغبيه مع فاتحة تعطى 13 مليون باش تنازل ليها على 3 شهور ولا 4 شهور في الحبس، وضربتها عام ديال الحبس غتخرج. الا جات كون منين ديك البنت دارت 10 ايام. كنت خافي الله اما زهره ديري على وجه دوك بنات. قلتي رجاء مشيت للعمرة وخلات ليا من كل هي حاجة ديال السبوع ديالها، وراكي تراعي وعلى وجه السن ديالك. كون ديك البنت النهار اللي تقبطات دوزت 5 ايام ولا 10 ايام كون قلتي لبنتك هداي نازله. انتم عاجبنكم اخرى مبنطك في الطوموبيل، عاجبك الطوموبيل بالكراسه وعامل سيدي مقرقره مع راساتك وكتقولي الشكوى الله شي تشكل الله، انت قابضه رضيع وامو في الحبس. والمهم اخوتي العزيز، انا هذا هو الراي ديالي. حتى هاد المزارة راه ما ساهلاش والله العظيم. الجديد اخوتي ديال نعيمه البدوية مع ما هي راه مشات دارت اللي عليها، وما لا ما كانتش راضية داكشي تيخصها هي. فهمت اخوتي العزاز. والمهم نتمنى ان شاء الله تخليو لي الاراء ديالكم والكومونتيرات الزوينين. والله يجعل ربي يهدي هاد المراة على الفرق ديال السن ديالها وعلى دوك الاولاد راه مشبعوه حبس صافي، ما بقى الانسان ما يهضر. دابا راه بقاو بينهم وبيد الله ويد القضاء ان شاء الله يكونوا قضاو زعما العقوبة السجنيه ديالهم وغادي يخرجوا في حالاتهم. راه ما دايرين شي جريمة كبيرة اللي غيقدروا ياخذوا عليها واحد الفترة طويلة. فهمتوا اخوتي العزاز. صافي راه غير الضرب، راه ما كاين لا جرح لا مضاله حتى شي حاجة. على قوة الله اكبر اخوتي العزاز. المهم نخلي لكم الراحة وتهلاو لي فراسكم. طلعوا لي هاد الفيديو اخوتي، الله يجعل ربي يسهل عليكم، الله يحن عليكم. اما نعيمه البدوية هي تهدات لها عمرها، راه الانسان هي اللي زوين، اللي زوين اخوتي العزاز. كما كنقول لكم قلبه اللي قلبه زوين راه خا غير البشر ما يطحر عليك، راه يطحر حتى يطحر ويولد بلا حريق، راه ما عنده ما يصور منك. يكون قلبك زوين وتكوني كديري الخير. فهمت اخوتي العزاز، تكوني كديري الخير وتكوني قلبك زوين. نعيمه البدوية بابا مفتوح، اللي بغى يصور يطلع قانتو تيجي لعندها، اللي بغى. واش بقاو اخوتي في الباجم اللي تيجيبوا لها الباجم راه دايرينها 50 درهم، الغالية دايرة 100 درهم. فهمتوا؟ هي راه كانت لابسه بلا هذا، ولكن الحمد لله.